بابا وينه؟ علي، علي لو سمحت روق شوي. بابا وينك قلي؟ علي خير ابني شبك؟ بدي أعرف مين أنا. احكي يلا بابا قلي مين أنا. لما تطلع فيني شو بتشوف؟ ها؟ رح أقول لك شو بتشوف. بتشوف ولد انضحك عليه بكذبة كبيرة، بس بالأخير عرف إنه أمه مانا ميتة. قلي ليش هيك عملتوا؟ بابا ليش ضحكت علي؟ ليش ما قلت لي الحقيقة؟ مين اللي قال لك؟ من وين عرفت؟ هالرسالة مو أمك اللي كتبتها. أنا مثلك فكرت إنه إلها، بس ما كان هيك. علي، بابا شو عم يصير هون؟ قلي الحقيقة، قلي أمي ماتت ولا ما ماتت؟ يلا جاوبني. أمك عايشة. معناتها ليش كنت عم تكذب علي؟ ها؟ قلي ليش ضحكت علي كل هالوقت وما خبرتني؟ لأنه ما فيني أقول لطفل صغير إنه أمه تخلت عنه لأنها ما كان بدها إياه. بس انتو كذبتوا، ضحكتوا علي وخليتوني كل سنة روح على قبر فاضي وابكي فوق قبره هنيك. علي ابني، تعال خلينا نحكي أنا وياك لحالنا. حتى خالي اللي بيحبني طلع بيعرف. انت وخالي ما بتطيقوا بعضكم، بعمركم ما اتفقتوا على شغلة، بس بسبب هالكذبة بلاقي انكم اتفقتوا سوا. ها؟ وانت كمان بتعرفي؟ ما هيك خالي ناظلي؟ أوقات الواحد بيكون عاجز وضعيف. اللي بتكون ضعيفة وعاجزة إنها تربي ابنها، ليش لحتى تجيبه؟ ما بيصير تحكي هيك عن أمك علي. لك حتى الحيوانات ما بيتركوا أولادهم. قولوا لي كيف هي قدرانة تعيش؟ ما فيني أتخيل، ما عم بقدر أتقبل عملتها. لو ابنها بيروح على آخر الدنيا المفروض تروح معه وما تتركه لحاله أبداً. خلص علي. علي لو سمحت روق شوي. طيب رقت، ماشي. فيكن تقولوا لي وين موجودة أمي هلأ؟ ها؟ ما بعرف. اسمحوا لي لكم شيء انتم ما بتعرفوه كمان، اسمعوني. إذا صار شي مرة وصدفتها وطلعت بوشي رح قلها أنا بكرهك وما بطيقك، يا ريتك كنتي ميتة. لك أنا بكرهك وتمنيت ما يكون عندي أم بنوب، يا ريتها ما كانت موجودة. علي، علي استنى شوي، الله يوفقك، لا تضايق حالك هيك لو سمحت. علي، علي استنى. استنى شوي، لوين بدك تروح؟ ما بعرف ملك. علي اسمع اللي بدي اقوله، يمكن يكون في شغلات انت ما بتعرفها، يمكن تكون انجبرت. ليكي ملك، رح تصيري ام مزبوط؟ تقدري تتخلي عن ابنك شي؟ ها؟ ما بظن تقدري تعمليها لأنه ما فيكي، صح؟ هدول 20 سنة، 20 سنة من عمري. ليش ما بدك تفهمني؟ انت اللي ما عم تفهميني. لا تجيبي سيرتها. استناني رايحة معك. الحق عليكي زاهدة، انت ليش ما خليتيني احكي له؟ ما كان رح يصدقك، ما شفته كتير مقهور. ما رح يسامحني أبداً بعد هلأ عدنان، ما رح يسمعني. لا رح يسمعك، لازم نلاقي طريقة لحتى نفهمه. انكسر قلبه، ما عاد شاف قدامه، ما عاد يصدق حدا بعد هلأ. أنا خسرت ابني علي للأبد عدنان، خسرته، خسرته للأبد. بعتذر إني فتت لعندكم بدون إذن. بابا بظن صار لازم تخبره لعلي الحقيقة. أنا رح خبره بنتي، رح أحكي له بس تهدأ أعصابه شوي. بابا كل ما تأخرت كل ما صارت الشغلة أصعب. خبروه بلكي بيرتاح. زاهدة خانم اسمعيني، خبروه لعلي، بكفي الوجع يلي عاشه، لا تصعبوا عليه الموضوع ولا تتركوه مقهور وزعلان. ايه؟